السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدنا نكمل إن شاء الله تبارك وتعالى، نخلص النية لله عز وجل بسماع ومراجعة القدر الضروري من علم الدين. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. وصلنا إلى كلام شيخنا رحمه الله، حيث قدم مقدمة عن كتابه المختصر الكثير النفع. يقول شيخنا فيه: فينبغي عنايته به ليقبل عمله. يعني طالب العلم ينبغي أن يعتني بعلم الدين ويعتني بهذا الكتاب، لأنه يعينك على أن تطبق وتلتزم. يا أحباب، العلم يراد منه أن تعمل به بإخلاص. لذلك قال بعض العلماء: قليل من الناس مؤمنون، وقليل من المؤمنين متعلمون، يعني علم الدين، وقليل من المتعلمين عاملون، وقليل من العاملين مخلصون. لذلك قال رحمه الله: فينبغي عنايته، يعني عناية الطالب به بالمختصر، ليقبل عمله، لأن الأعمال الله يحبنا أن نتقنها. قال عليه الصلاة والسلام: إن الله يحب أحدكم إذا عمل عملا أن يتقنه. قيل: وما إتقانه يا رسول الله؟ قال: يخلصه من الرياء والبدعة. يعني لا تدخل على عملك البدعة، يعني الأشياء التي تفسد العمل. وكذلك لا تدخل الرياء، يعني أخلص النية لله، لا يكن قصدك أن يمدحك الناس، إنما تبتغي بهذا وجه الله، أي رضا الله، أي الثواب من الله تبارك وتعالى. ثم قال: أسميناه مختصر عبد الله الهرري الكافل بعلم الدين الضروري. نعم، هو عبد الله الهرري نسبة إلى هرر، وهي في بلاد الحبشة الآن قريبة من الصومال. تجاوز 100، توفي من نحو 10 سنوات وأكثر، رضي الله عنه، واشتغل بالعلم من صغره، وكان رضي الله عنه يحفظ أحاديث رسول الله عن ظهر قلب، مع السند المتصل إلى العلماء الذين جمعوا كتبهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. تبحر بالعلوم، الله تعالى أفاض عليه وبارك له في وقته وعمره. كنت إذا سمعته تكلم في الحديث تظن أنه عاش حياته فقط يتعلم علم الحديث. إذا سمعته في تفسير القرآن مثلا تظن أنه عاش حياته يتعلم فقط بهذا الفن. إذا سمعته في علوم اللغة، في علم الفلك، في علم الفرائض، في أي فن رحمه الله تجده كان متبحرا، ومع ذلك كان يشتغل بإصلاح عقائد الناس. انشغل، مع أنه ترك مؤلفات عظيمة وفيها فوائد كبيرة، إلا أن أغلب وقته كان مشغولا بإصلاح العقائد والتحذير من الفساد وتوجيه الناس إلى الأخلاق الطيبة وإلى الرحمة وإلى الموعظة الحسنة وإلى التراحم فيما بيننا. هذا مع زهده وورعه، نفعنا الله به، آمين. توفي في لبنان في بيروت، ومدفون قرب مسجد برج أبي حيدر. الله تعالى يجمعنا به في الفردوس الأعلى، آمين. قال الشيخ رحمه الله: ضروريات الاعتقاد. فصل: يجب على كافة المكلفين الدخول في دين الإسلام والثبوت فيه على الدوام والتزام ما لزم عليه من الأحكام. الشيخ رحمه الله بدأ المقدمة بما يجب على المكلفين. والمكلفون قسمان، يعني المكلف على حالين: هناك مكلف دخل في الإسلام، وهناك مكلف بعد لم يدخل. فالذي لم يدخل في الإسلام يلزمه أن يدخل في الإسلام. ومفتاح الإسلام الشهادتان: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا المكلف الذي كان على غير الإسلام وأراد الدخول في الإسلام يلزمه، ليس هكذا أنت فيه يعني اختار ما تريد، لا، يلزمه. وأما المكلف الذي هو مسلم فهذا يلزمه أن يثبت على الإسلام، كما قال الله تعالى: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأن يلتزم ما لزم عليه من الأحكام، يعني أن يؤدي الواجبات ويجتنب المحرمات. وهنا انتبهوا:
المكلف أحيانا يكون علي أنا شيء ليس على المكلف الآخر، ونشترك في أمور. يجب علي الصلاة وعلى كل مكلف الصلوات الخمس، لكن إذا أنا كان عندي زوجة وهذا ليس عنده زوجة، فأنا يلزمني زيادة إلى الصلاة، يلزمني أن أنفق على زوجتي النفقة الواجبة. أما هذا ليس عنده زوجة فإذا لم يلزمه هذا. عندي أولاد وهذا ليس عنده أولاد، فيلزمني نفقة الصبيان والصبيات. هناك بعض الواجبات بالنسبة لهذا المكلف لا تكون على هذا المكلف، أما هناك واجبات تجب على كل المكلفين، منها الثبوت على دين الإسلام إلى الممات، يعني اجتناب الكفريات ما يخرج من الإسلام. فمما يجب علمه واعتقاده مطلقا، الله أكبر، ليس على حال دون حال، ليس في حال دون حال، مطلقا، في حال السلم، في حال الحرب، لزمنا البيوت أو لم نلزم البيوت، خرجنا إلى الشوارع أم لم نخرج إلى الشوارع، كنت في السفر أو في الحضر، كنت في الحرب أو السلم، في مجاعة أو في رخاء، في أي حال كنت تثبت على الإسلام. هذه النعمة العظيمة. انظروا يا أحباب، نساء ورجال على مر التاريخ كيف ثبتوا، فالله تعالى أكرمهم بالشهادة بالولاية إلى غير ذلك، وإلا كيف وصل إلينا الدين؟ أعرف مشايخ حكوا لنا عن آبائهم أنهم كانوا يدخلون إلى الكهوف وإلى الحفر تحت الأرض وإلى بعض الأشجار الكبيرة يقرؤون أولادهم القرآن في بلاد كان منعوا من حمل المصحف أو أن يكون في بيتك مصحف، ثبتوا. الله يثبتنا على الإسلام. لذلك الآن الواحد منا يشغل وقته بالخير، بالنافع، بالمفيد. لا تنشغلوا بما لا ينفع. هذه الأوقات أنت مسؤول عنها. يوجد حظر تجول، ما يسمى منع تجول، أو لا يوجد، أنت مسؤول. ستسأل وأنا سأسأل، كل واحد منا سيسأل عن عمره، بما قضى هذا العمر، هذا الجسد بما أبليته، هذا الوقت بما قضيته. تسأل يوم القيامة. الله يرحمني وإياكم. قال شيخنا رحمه الله: والنطق به في الحال إن كان كافرا. الكافر لا بد ليصير مسلما أن ينطق بالشهادتين، هذا إن كان يستطيع النطق. أما الكافر الأخرس مثلا عجز، فهذا يعتقد في قلبه لأنه عجز عن النطق. قال عليه الصلاة والسلام: وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم. هذا استطاع أن يعتقد من غير أن ينطق، فهذا صح إسلامه. وأما من استطاع أن ينطق لا بد أن ينطق بالشهادتين وأن يعتقد معناهما. انتبهوا، لا يكفي النطق من غير اعتقاد، ولا اعتقاد من غير نطق. يعني إذا واحد قال بلسانه لا إله إلا الله محمد رسول الله واعتقد خلافها، هذا ليس مسلما ولا مؤمنا. بالنسبة إلينا إن لم نعلم اعتقاده نحكم على الظاهر، نحن لا نعلم ما في القلوب، الله هو علام الغيوب. أما ما ظهر لنا نعامل الناس على أساسه. وأما معنى هاتين الشهادتين فأشهد أن لا إله إلا الله، ما معناها بالإجمال؟ أعلم وأعتقد وأعترف أن لا معبود بحق إلا الله، لا أحد يستحق أن نتذلل له نهاية التذلل إلا الله. بعبارة أخرى، لا أحد يستحق أن يخضع له غاية أقصى الخضوع إلا الله وحده الذي يستحق العبادة. فلا معبود بحق إلا الله، لا بد من تقييدها. بعض الناس يقولون لا معبود إلا الله، هذا ليس مقيدا. اللفظ الصحيح نقول لا معبود بحق إلا الله. لماذا؟ هناك أشياء عبدت من غير الله، من دون الله، وهي بغير حق عبدت. وكذلك أيضا لا نقول لا موجود إلا الله، هذا منتشر على لسان بعض جهلة الصوفية أدعياء التصوف، يقولون لا موجود إلا الله، هذا اللفظ فاسد.
هذا اللفظ معناه يخالف القرآن، من فهمه كذب القرآن والعياذ بالله تعالى، يعني خرج من الدين. هذه عقيدة الوحدة الذين يعتقدون العالم هو الله، يقولون لا موجود إلا الله، نقول لا موجود بذاته إلا الله. هذه عبارة صحيحة، لأن معناه كل ما سوى الله أوجده الله، غيره أوجده، أما الله لا يقال غيره أوجده. وهنا نرد على، وهذا سؤال فيه تكذيب للدين كذلك، يقولون فيه من خلق الله، نقول لهم الله الخالق وليس مخلوقا، الخالق ليس مخلوقا، الخالق تبارك وتعالى هو الله. عرفنا اسمه من طريق الأنبياء. هذا العالم يدل على وجود الخالق عز وجل. كل ضربة لا بد لها من ضارب، كل بناء لا بد له من بناء، كل رسم لا بد له من رسام، كل كتابة لا بد لها من كاتب. فهذا العالم لا بد له من خالق من باب الأولى، وهو الله تبارك وتعالى الذي لا يشبهه. هذا من معاني لا إله إلا الله. وقال بعض العلماء، وهذا التفسير قاله الإمام أبو الحسن الأشعري إمام أهل السنة والجماعة علي بن إسماعيل رضي الله عنه وأرضاه: لا خالق إلا الله. يعني من حيث الجملة معناها بالإجمال لا إله إلا الله، لا خالق إلا الله. هذا أقوى في الرد على القدرية. هؤلاء يقولون والعياذ بالله تعالى معتزلة، يقولون إن العبد يخلق أفعاله، كذبوا القرآن والحديث والإجماع والعقل السليم. العبد لا يخلق شيئا، لا خالق إلا الله وحده، الله الذي يبرز من العدم إلى الوجود. الواحد الأحد. من معاني لا إله إلا الله أن تعتقد أن الله واحد أحد. الواحد ليس معناه في حق الله من طريق العدد، 1 2 3. الواحد من طريق العدد يقبل الزيادة والنقصان. الواحد من حيث العدد نصفان، ينقسم إلى نصفين، إلى 3 أثلاث، 4 أرباع. أما الله إذا قيل عنه الواحد معناه لا شريك له. هكذا قال الإمام أبو حنيفة النعمان رضي الله عنه وأرضاه، هذا العالم الولي الصالح والذي يكرهه المشبهة في زماننا، لأنه رد على عقيدة التجسيم والتشبيه وعلى أهل البدع، وكان يسافر لمناقشة أهل الضلال بالعلم والحجة. يقولون عنه أبو جيفة لذمه، لأنه قض مضاجعهم رضي الله عنه. الإمام أبو حنيفة النعمان، هذا العالم الذي التقى ببعض الصحابة رضي الله عنه وأرضاه، هذا أبو حنيفة قال إذا قيل عن الله الواحد، قال الله واحد لا من طريق العدد، ولكن من طريق أنه لا شريك له. ما معناها؟ يعني إذا قلت هذه الكلمة عن الله ليس معناها من طريق الأعداد، لأن العدد يقبل الزيادة والنقصان. الواحد إذا أضيف إلى الله معناه لا شريك له، لا شبيه له، واحد في ذاته، ذاته لا يشبه الذوات، واحد في صفاته، صفاته لا تشبه صفاتنا، واحد في فعله، فعله ليس كأفعالنا. هذا هو. ومثله الأحد. وأما الأحد قال بعض العلماء بمعنى الواحد، وقال بعض العلماء الأحد ليس جسما، لا يقبل الانقسام ولا التجزؤ، جسم مركب، فإذا يقبل الانقسام والتجزؤ. الله ليس جسما، إذن الله تعالى لا يقبل التجزؤ. الله ليس حجما، ليس مركبا. الله تعالى لا يقال عنه جسم ولا يقال جسم لا كالأجسام. لو قالوا لا كالأجسام هذه الزيادة لا تسلمهم من الخروج من الدين. فانتبهوا يا أحباب، لا يقال عن الله جسم ولا حجم، ولا يقال جسم لا كالأجسام. كأن الواحد يقول الله مغلوب لا كالمغلوبين، مقهور لا كالمقهورين، جائع لا كالجائعين. هل يسلمه قوله لا كالجائعين؟ نائم لا كالنائمين. لو قال لا كالنائمين هل يسلمه هذا؟ لا يسلمه من الضلال. فانتبهوا يا أحباب، الله الأحد
وهكذا رد الإمام بلال، سيدنا بلال مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن سيدنا بلال، لما عرفوا إسلامه وضعوا الصخرة يعذبونه ليكفر، ما كان يقول إلا هذه الكلمة: الأحد من أسماء الله يكررها، أحد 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 أحد. فهموا من هذه الكلمة أن دينهم باطل. ما هو دينهم؟ عبادة الأصنام، الأحجام، الأجسام. عرفوا بطلان دينهم بكلمة، لأنهم يعرفون العربية. فهموا أن دينهم باطل. يقول بلال: أحد عن الله. فهموا أن الجسم لا يستحق العبادة. لكن الله يهدي من يشاء. الأول القديم الحي القيوم الدائم. الله الأول لا بداية له، لم يسبق وجوده عدم. في الأزل لم يكن شيء مع الله، لا سماء ولا أرض، لا عرش ولا كرسي، لا إنسان ولا جن ولا ملك ولا بهائم ولا جمادات. لم يكن إلا الله. ما كان شيء مع الله، ما كان شيء غير الله. وهذه مسألة عظيمة النفع، ركزوا معي. الذي يعتقد أن العالم أزلي مع الله، هؤلاء يرد عليهم: العالم هو الله أم غير الله؟ يقال لهم وهم يقولون: العالم غير الله. فإذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري وابن الجارود والبيهقي وغيرهم: كان الله ولم يكن شيء غيره. إذا كان الله ولم يكن العالم، ولم يكن العرش، ولم يكن الكرسي، ولم يكن السماء، فلا يحتاج إليها. هذه عقيدة المسلمين: الله لا يحتاج إلى شيء ولا يسكن في شيء، خلق العالم فلا يحتاج إليه. والله تعالى القديم. إذا قيل عن الله القديم معناه لا بداية له، وأجمعت الأمة على إطلاق القديم على الله. فإذا قيل عن سلطان الله القديم كما جاء في الحديث: اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم، إحسان الله لا بداية له. فإذا قيل هذا عن صفة الله يجوز أن يقال عن الله، لكن ليس معناه مر عليه زمن. الله لا يجري عليه زمان. هكذا قال الإمام أبو منصور البغدادي، يحفظوها، رضي الله عنه، عبد القاهر ابن طاهر التميمي الأشعري الشافعي رضي الله عنه، الذي كان من علماء الأصول، يقول: وأجمعوا، أي أهل السنة والجماعة، على أنه، أي الله تبارك وتعالى، لا يحويه مكان ولا يجري عليه زمان. نعم، مرور الزمن يكون على المخلوقات. والله تعالى الحي القيوم الدائم. الدائم يعني الذي لا يزول، لا يموت. الله تعالى باق لا نهاية له. وهنا انتبهوا: خص الله تعالى بعض خلقه بالبقاء، كالجنة كالنار، باقيتان بإبقاء الله لهما. المخلوق يجوز عليه الفناء، ولكن الله خص بعض المخلوقات بالبقاء، فلا بد أن تبقى. لذلك كذب الدين من قال بفناء النار أو فناء الجنة والنار أو فناء أحدهما. هذا ضلال، تكذيب للدين. أجمع المسلمون على بقاء الجنة وعلى بقاء النار. الجنة باقية إلى ما لا نهاية له، لكن بإبقاء الله لها، والنار باقية إلى ما لا نهاية له، وهذا بإبقاء الله لها. نعم يا أحباب. أما الله إذا قيل عنه الباقي أو الدائم فمعناه بقاؤه ليس بإبقاء غيره له، ليس غيره خصه بذلك. والله تعالى الخالق الرازق. الله تعالى هو الذي يبرز من العدم إلى الوجود، لا خالق إلا الله. الأعمال التي هي خير والتي هي شر بخلق الله، الإيمان والكفر بخلق الله، المعاصي والطاعات بخلق الله. الله تعالى خالق كل شيء. الأعمال الاضطرارية التي تحصل منا من غير إرادة، والأعمال الاختيارية التي تحصل منا بإرادة، كل هذا بخلق الله. الرزاق والرازق من أسماء الله، هو الذي يوصل الرزق إلى العباد. الرزق قال العلماء ما ينفع ولو كان محرما.
إذا حصلت شيئا ينفعك سواء من طريق حلال أم من حرام هذا رزق، ولكن الحرام هذا يكتب عليك، نسأل الله السلامة. فإذا الرزق ما ينفع ولو كان محرما. من الذي يوصل الأرزاق إلى العباد؟ الله تبارك وتعالى. فإذا مهما سعى الواحد منا لن يأكل إلا ما كتب له. ليس حراما السعي، لكن توكل على الرزاق، على الخالق الذي لا يموت. في مثل هذه الأيام يا أحباب أذكركم أن لا تنسوا الجائعين والمحتاجين، وأن لا تنسوا أصدقاءكم وأهلكم وأرحامكم ومن تعرفون. لا تنسى الذي كان يعمل عندك والآن قعد في بيته، لا تتركهم. لله أحسن كما أحسن الله إليك، ارحم الناس لله عز وجل، وخير ما ترحمهم به علم الدين. هذا الخير الذي الآن أنت تسمعه انشره بين الناس، علمه غيرك. نعم، الدال على الخير كفاعله، بلغوا عني ولو آية، هكذا قال سيد العالمين صلى الله عليه وسلم. فاخرجوا بهذا العلم لله عز وجل. العالم القدير الفعال لما يريد، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. من عقيدة لا إله إلا الله أن تعتقد أن الله على كل شيء قدير، لا يعجزه شيء، فعال لما يريد، لا يحتاج إلى استئذان غيره ولا إلى استعانة بغيره ولا معطي لما منع. الله تعالى يفعل ما يشاء. انتبهوا، لا يقال عنه حر، والله تعالى مشيئته نافذة، فما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. هذه عقيدة المسلمين، لا تتغير مشيئة الله، لا بالدعاء ولا ببر الوالدين ولا بصلة الرحم ولا بأي حسنة. مشيئة الله تعالى نافذة، يعني لا بد أن يحصل ما قدر الله. وهذه الكلمة الطيبة علمها النبي صلى الله عليه وسلم ابنته زينب رضي الله عنها: ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. وأختم هذه الحلقة يا أحباب أن أذكر نفسي وأذكركم بالتوكل على الله، الاعتماد الحقيقي على الله، ثقة القلب بالله، أن الضار والنافع على الحقيقة هو الله. فنحن لا نمنع الأخذ بالأسباب، لكن مع التوكل، مع الاعتماد في القلب الحقيقي، تعتمد اعتمادا حقيقيا في قلبك، ثقة القلب بالله تبارك وتعالى. أختم لكم بهذه القصة صارت مع سيدنا إبراهيم. سيدنا إبراهيم صلى الله عليه وسلم عندما أرادوا رميه في النار العظيمة، جاءه جبريل عليه السلام وقال له: ألك حاجة؟ ماذا قال له؟ أما لك فلا، يعني على الحقيقة أنا أعتمد على الله، وأما إلى الله فبلا، اعتمادي الحقيقي على الله تبارك وتعالى. وقال: حسبي الله ونعم الوكيل. انظروا هذه الكلمة الطيبة، حين رماه الجبار في النار جعل الله النار بردا وسلاما على إبراهيم، سلمه الله، لم تحرقه لا هو ولا ثيابه. حسبي الله، يعني هذا معناه يدل يا أحباب: الله يكفيني ما أهمني. ونعم الوكيل، خير من يتوكل عليه، من يعتمد عليه هو الله، فأكثر منها عند البلاء: حسبي الله ونعم الوكيل، أو بالجمع: حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم يا ربنا اجعلنا من المتوكلين عليك حق التوكل، وأمدنا بسيد المتوكلين عليك رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ولقاؤنا إن شاء الله بالحلقة المقبلة. هلموا للخير ولا تنسوا، علموا هذا لغيركم، لله تعالى. راجعوا فيما بينكم، ذاكروا فيما بينكم، فإن التكرار ينفع، وبالتكرار يقطع الحبل الحجر. حبل بقص الحجر بالتكرار.